بسم الله. صيبات العش بحال ديال الحجله. السلام عليكم ورحمة الله. الخوت، في هذا الصباح عطيت الدجاجات ياكلوا، وانا لقى واحد الدجاجة كتشوق هنا. ولقيتها بايضه هنا في هاد السدرة، فضحات راس الراس، كون ما شوقات ما غاديش نلقاها. شوفوا بيضة، هذه السدرة. بسم الله. صيبات العش بحال ديال الحجلة تماما، وباطت. ها بغيت كيفاش داير. غادي نهزو لها البيض كامل، نخلي لها غير وحده علاش تبيض باش ما تتلفش تاني. بسم الله. البيض كيفاش داير. خلي لها وحده هنا. غتفاجئ بالعش، غتلقاه خاوي. نمشيو نجمعو الحاصلة تاني من البلاصة وين كيبيضو الدجاجات. هادي رجعت لواحد البلاصة اللي بعيدة على الدار تقريبا بواحد 200 متر. صابت الربيع هنا، والدجاج ها هو تياكل في الربيع، انا عطيتو كل. بالنسبة للربيع الاخوان راه مزيان الدجاج بزاف، ولكن ماشي غير يكون الربيع نقصوا عليه العلف. العلف ضروري الا بغيتو الدجاج يبيض لكم العلف وزائد الربيع، تكون الامور اللي هي مزيانه. هادو راه شي دجيجات، راه ماشي القاطع كامل. راه سمعتو الفلاسك كيعاوقوا لي، ها كل شي بلاصة. ودابا اجي نجمعوا الحصيلة ديال البيض من الجهة الاخرى. هما هادو تما تياكلوا في الربيع. اللي بغى بعض البيضات الاخوان نبيع ليه مرحبا. راه عندي الدجاج كامل خالط السلالات. الدجاجات اللي كانوا عندي دل في يومي دوك الفضيات رانا بعتهم كاملين، ما بقات منهم حتى وحده. بسم الله. الدجاجات هادو كاينه اللي باضت وكاينه اللي مازال. غادي نجمعوا الحصيلة ديال الصباح، هادي مازال ما باضتش. بسم الله. ها جوج نزيدو على البيضات اللي لقينا في السدرة. هادي مطبوعة تيبيضو عليها باش يبقى البيض ديما جديد. هادو باقات ما باضوش. بيض تبارك الله غليظ. هادي شوية ديال العتوقة. خليط نقي الاخوان تبارك الله. شوف هادي كيفاش دايرة حمرا، باقا ليا شي حاجة لتحت. كاينه مسكينه اللي كتمحن في البيض. شوف هادي ما بايضينش فيها. هذا هو الرزق ديال هاد الصباح. الدجاجة الخوت راه ما تيبيضش كامل في وقت واحد، ولكن غالبا الاكثرية كتبيض مع 11 10. مازال باقي عندي ان شاء الله الدجاج يبيض، ولكن الاكثرية باض دابا. اجيو تولعوا شوية مع القطيع مع الدجاجات. كت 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 كت. كت كت كت. كت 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 كت. الدجاجة الإخوة راه تهلا فيه يتهلا فيك، يعطيه حقه في الماكلة، في التهلية، في النظافة، وراه يعطيك البيض، كلشي يكون مزيان. وفي نفس الوقت الإخوان راه ماشي ساهل تاني التربية ديال الدجاج، راه كتبغي الانضباط، الواحد يوقف مع الدجاج ديالو يراقبوه. وخالط السلالة الإخوان لاش دائما تنصح به الدجاج اللي مزيان، البيض ديالو غليظ، الفلوس غليظ ومقبول، حتى في النظرة ديالو تبارك الله كتعمر العين. وبالنسبة للفلوس عنده تبارك الله كيغلاض مزيان، يعني هو الدجاج صراحة لاحم وبياض في نفس الوقت تاني. الدجاجة الخوت راه ماشي كامل، هادشي جات هي كلشي مازال في المسرح. المهم الخوت ولعتكم بهذا المقطع هذا، وما تنسوش التفاعل، الناس اللي كتفاعل شكرا شكرا بزاف على الدعم ديالكم، ودائما ان شاء الله توصلوا بالجديد. اي حاجة كتخص الدجاج، سواء من الادوية، الوقاية، الدجاج بنفسه، البيع، الشراء، كلشي ان شاء الله يكون متوفر في قناة ريحه البادية. ونتلاقاو في فيديو قادم بحول الله. الخليط تاع الليجور. وخليت لكم الراحة. كان معكم اخوكم الصابيري صاحب قناة ريحه البادية. نتلاقاو في فيديو قادم بحول الله.